نهائي كأس إفريقيا لتتويج المنتخب المغربي، ولا حسد، احنا ما نحسدوش، بصحتهم. المنتخب المغربي تتويج أظهر مرة أخرى أنه الأقوى إفريقيا، فاز تقريبا بكل الألقاب: جائزة أحسن لاعب، جائزة أحسن حارس، جائزة أحسن مدرب، جائزة أحسن فريق، وفاز بالأداء والنتيجة بعد أن سحق الجميع. المروك كيف كيف عندهم دراري، راك شفتهم كشي يلعبوا هكذا طايرين. اليوم في هذا le rythme، dans 5 ans تتولي والو، l'Algérie elle devient والو، zéro، لان بالخدمة هذه وهادو المالي top، بوركينا top، المروك top، وانت غدوه كيفاش راح تلعب؟ هادو يطلعوا، هادو يطلعوا، هادو يطلعوا بنفس العباد اللي يسيروا الكره تاعها تاع بلادهم، وانت يطلعوا بنفس العباد هادو. نهائي كأس إفريقيا المنتخب المغربي، ولا حسد، احنا ما نحسدوش، بصحتهم. المنتخب المغربي أبرز وأكد على أنه لا يوجد الفرق المورفولوجي مثل ما أراد البعض أن يتحدث عن ذلك. الفرق المورفولوجي بين المنتخب المغربي لم نشعر به تماما في نهائي كأس إفريقيا. المنتخب المغربي كان مسيطر وكان متفوق في النتيجة ويتمكن من إحراز هذا اللقب الغالي. الذي يشاهد لقاء النهائي يشهر هذه البطاقة الحمراء لمسؤولين اللي راهم يقروا في المنظومة الكروية. سوف نبقى لسنوات وسنوات قد السماء على الأرض في المستوى الفئات الشبانية إذا ما تواصل العمل بهذه الطريقة. كل المنتخبات مقصاة. البعض بدأ من الآن يحضر في الرأي العام لبناء أكاديميات. ليس الفاف من تكون، بل النوادي الجزائرية والدولة الجزائرية عليها أن تكون أو أن تفرض التكوين على الأندية الجزائرية إذا أردنا أن نصل لنصف ما وصل إليه المنتخب المغربي. شاهدت اللقاء النهائي، صدقني يا سمير، كي كنت نشوف المباراة والمستوى تاعها وقارنت بمستوى منتخبنا، قاعد نفكر، قلت أننا لو نواصل بهذه الطريقة 20 سنة القدام ما نقدروا نديروا والو. هربوا علينا بزاف، يعني واحد لازم يعترف. علاه رضوان؟ علاش؟ لازم نبداو نعملوا من الان مع les U13، les U15. ممكن نصاب بالغيره شوية لما تشوف النهائي مع المغرب، نغيروا شوية، من حقنا نغيروا. تصاب بالحشومه شوية. وبالاحباط، لانه هذا تحشم شوية. كاين ناس مازال تصح في وجهها وتقول ماهوش الخطا تاعي، معليش، لكن الى اين نحن ذاهبون؟ وين رايحين بهذه الطريقة؟ الناس راهي تزيد تكذب، وراح نديروا programme ونديروا les associations، les académies، و la fédération راح دير les académies un peu partout. هل هذا هو الحل؟ راح يدخلونا في حيط. هذه غاتك رضوان. غاضتني، راح يلعبوا coupe du monde. هاد الناس راهي هربت علينا بزاف، alors que حنا كنا ما نقولش نضحكوا عليهم، ولكن حنا كنا نبانوا كاننا قراب من اوروبا، حنا نعرفوا خير من افريقيا السوداء، ولو اننا حنا كامل on est des Africains. Parce que avant كانوا رجال اللي يسيروا les clubs واللي يسيروا الفيدراليه، كانوا رجال، كل شيء بالرجال ماشي بالمال. علاش؟ Au niveau des clubs ils choisissent les meilleurs، ما يجيش وليد قدور ولا وليد سليمة ولا وليد مرفه، ما كاش، كاع كيف كيف. كانوا يخيروا honnêtement ويحبوا الفريق تاعهم. Au niveau fédération كانوا يخدموا، فهمت؟ هادو هما اللي حنا دركا ما عندكش. لو كان ديروا l'enquête تاعكم انتوما ك journalistes sur l'équipe تاع هادية U17، ديروا برك enquête وشوفوا est-ce que c'est les meilleurs qui ont été choisis. هذه صح، ماشي، c'est pas les meilleurs. ان C'est pas les meilleurs، وبالدليل. نروح لك دوكا، تكلمت انت على المالي، هل المالي عندها les moyens كيما l'Algérie؟ مستحيل. عندهم دراري، راك شفتهم كشي يلعبوا هكذا طايرين. المروك كيف كيف. اليوم في هذا le rythme، dans 5 ans تتولي والو، l'Algérie elle devient والو، zéro، لان بالخدمة هذه وهادو المالي top، بوركينا top، المروك top، وانت غدوه كيفاش راح تلعب؟ هادو يطلعوا، هادو يطلعوا، هادو يطلعوا بنفس العباد اللي يسيروا الكره تاعها تاع بلادهم، وانت يطلعوا بنفس العباد هادو، هما يروحوا الفوق وانت تقعد غير تكذب وتخلص صحابك في التلفزيون و certains باش يهضروا عليك بالكذب وكذا، كلش كذب. هذه وحده. Développer un pays، développer une partie و laisser le sport qui حاجة مهمه. Vitale، c'est vitale. Vitale، la vitrine تاع la nation pour le sport. يقول لك هذيك البلاد elle est en bonne santé à travers le sport تاعها، تخليها بجيح. ما كاش منها هذه. Développer en même temps هذه beaucoup plus تعطي لها l'importance، لان عندك c'est un pays de jeunes، كاع صغار، الشعب هذا كاع صغير. ولو كان ال football زيد massacrer ودخل فيه غير الفساد، راحت عليك شبيبة تاعك. ما نغطيوش الشمس بالغربال. Entre-temps تيليمينينا في les U20، هضرنا ديك النهار على les U23. Oui, il y a pas de travail de base. Les éliminés ومن بعد repêchés ومن بعد زدنا éliminés. ما نقولوش بلي دينا coupe arabe، coupe arabe كاس العرب. U23 هذوك. U23 غير معترف بها من طرف U20 الفيفا. Éliminés. باش نشوفوا هام les compétitions المعترف بهم الدوله. بكم واهلا بكم اعزائي متابعينا على قناتنا على اليوتيوب. دايما ثمرة الجهد وثمرة العرق وثمرة التعب والخطط الاستراتيجية اللي بيعملها المغرب عشان يستعد ليه كان 2025 او بطولة كأس العالم 2030. دايما الإعلام الجزائري بيشكك في قدرة المغرب على استضافة كان 2025، ودايما بيتكلم في مواضيع خاصة بملاعب كرة القدم. لكن انا بقول لكم بان المغرب والحاجة الكويسة اللي فيه، فاحنا بنتكلم في ان اللجنة المنظمة لكأس افريقيا اللي هتستضيفها المغرب اختارت تسع ملاعب في ست مدن مختلفة لاستضافة نهائيات بطولة كأس افريقيا في ديسمبر المقبل. الإعلام الجزائري بيقارن بين ملعب نيلسون مانديلا، اللي يعتبر أكبر ملعب في الجزائر، وملاعب المغرب. هنشوف القصة ماشية ازاي في المغرب وايه الملاعب اللي المغرب هتعملها، عشان تعرفوا بان المغرب قادرة على تنظيم كأس العالم لوحدها، مش كأس افريقيا او كأس العالم بالمشاركة مع اسبانيا والبرتغال. اللجنة المنظمة لكأس افريقيا في المغرب اختارت اربع ملاعب في الرباط في العاصمة، وهيقام في الملعب المركب الرياضي في الامير مولاي عبد الله اللي بيسع لأكثر من 70,000 مشجع. هيستضيف المباراة الافتتاحية ونصف النهائي، إلى جانب الملعب المجدد في طنجة. احنا في ملعب في مدينة طنجة تم تجديده، وملعب محمد الخامس في الدار البيضاء هيستضيف المباراة النهائية، لما أقيمت البطولة دي قبل كده سنة 1988. لكن المقرر ان يستضيف ربع النهائي فقط هذه المرة، اللي هو ملعب محمد الخامس، الى جانب ملاعب اجادير وفاس ومراكش. البطولة افريقيا اللي بيعتمد موتسيبي، وقال تصريحات مهمة جدا رئيس الكاف، ان المغرب قادرة على استضافة واستيعاب اي عدد من المنتخبات، وانه على يقين بان المغرب تقدر تنظم كان او بطولة افريقيا يتحاكى عنها الجميع. البطولة بتضم 24 فريق، هيكون في الفترة من 21 ديسمبر إلى 18 يناير 2026. المغرب المشارك في كأس العالم مع أسبانيا والبرتغال، واخد بطولة الأمم الإفريقية، بطولة تحضيرية لكأس العالم، عشان كده هتشوفوا بطولة محترمة. واحنا عارفين طبعا ان التخطيط لبناء ملعب بيتسع ل115,000 مشجع في مدينة الدار البيضاء، والمفاجأة في الانتهاء من الإشغالات بتاعه. المفروض انها تنتهي اشغالاته في 2027، لكن انا بقول لكم على نهاية عام 2026 هيكون الملعب خلص. وده الامل الكبير جدا للمغرب في انه ياخد المباراة النهائية او ياخد المباراة الافتتاحية. الحكومة المغربية بقى. قالوا إن الملعب ده هيكلف 500 مليون دولار. تجديد الملاعب، وده اللي شغال عليه المغرب حاليا واللجان المنظمة، سواء في بطولة أمم إفريقيا الكان أو اللجنة الخاصة بكأس العالم 2030. تجديد الملاعب في الرباط وطنجة قبل كأس الأمم الأفريقية، وده خلاص خلصت، تم تجديد الملاعب. والمغرب هيحدث ملاعب في أغادير وفاس ومراكش، برضو هي مدن مرشحة لاستضافة كأس العالم 2030. يبقى احنا عندنا في الرباط ملعب مولاي عبد الله هيستضيف 7 مباريات في بطولة الأمم الإفريقية، منها النصف النهائي وممكن النهائي. ملعب مولاي الحسن هيخصص ل4 مباريات، ملعب البريد 4 مباريات، الملعب الأولمبي في الرباط هيحتضن 3 مباريات، الدار البيضاء ملعب محمد الخامس وده هيستضيف 8 مباريات، ودي هتكون مباريات الترتيب، يعني في المجموعات هنشوف الترتيب الأول والثاني والمباريات هتلعب مع بعض، هيبقى ملعب الدار البيضاء من ضمنهم. فاس، ملعب فاس الكبير هياخد 4 مباريات، طنجة الكبير هيستضيف 6 مباريات منها مباراة في نصف النهائي، مراكش ملعب مراكش الكبير هيشهد 8 مباريات، وأكتر الملاعب نشاطا في البطولة هو ملعب مراكش. أكادير هيستضيف 8 مباريات وهيكون مسرح لمباريات مهمة جدا ملعب أكادير، طبقا للجنة المنظمة. يبقى أنا قلت لكم على مجموعة المباريات، قلت لكم إزاي المغرب موزع المباريات على الملاعب عشان تعرفوا الناس دي شغالة وعارفين هما بيعملوا إيه من قبل بداية البطولة ب5 أو 6 شهور. دي خطة المغرب عشان يوفر تجربة مهمة جدا للجماهير اللي هتحضر. هيبقى في طبعا كمية جماهير كبيرة جدا جدا هتيجي تحضر تشجع منتخبات بلادها، وهيكون كل شيء متاح وعلى الرحب والسعة لكل الجماهير بكل انتماءاتها وبأي ألوانها وبأي جنسية. اللي هيجي هيستمتع، هيشوف كرة قدم بجد، هيستمتع بالإقامة ودي المهم، هيستمتع بالسياحة ودي الأهم، إن أنت تقدر تلف في المغرب وتشوف حلاوة المغرب وجمال مدن المغرب. كل الكلام ده متاح في بطولة أمم إفريقيا. الجماهير اللي هتحضر هذه البطولة المميزة، بطولة الاتحاد الإفريقي لكرة القدم، هي فرصة كبيرة جدا المغرب بيستغلها عشان يوري لكل الإعلام. هات لي بقى الإعلام كله، مصري تونسي جزائري غيره غيره غيره، حتى الإعلام الأوروبي المغرب هيوري له إن البنية التحتية الخاصة بيه المتميزة جدا جدا واللي مخلية المغرب إلى الآن في مكانة رياضية عالمية محترمة جدا جدا جدا. كأس أمم إفريقيا 2025 نسخة هتكون للتاريخ، ده بناء على اللي أنا بسمعه من اللجنة المنظمة في المغرب وغيره منه. متنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة، تفعلوا زر الجرس، عندي أخبار وحصريات وكواليس. وقبل ما ننتهي هنقول لكم على الكواليس، لأن طبعا خلاص العلاوي نجم المنتخب الشباب رضا العلاوي متوسط ميدان نادي الفتح الشباب انتقل رسميا إلى نادي هال سيتي. كل التوفيق لأحبائنا في المغرب وشبابنا في المغرب، ونتمنى التوفيق لمنتخب المغرب للشباب في مباراته أمام جنوب إفريقيا ويفوز بكأس إفريقيا المقامة في مصر. متنسوش تعملوا لايك فيديو، اشتراك في القناة، فعلوا زر الجرس، وحياتي إلى شعب المغرب الشقيق المحترم صاحب القلب النظيف.